السلام عليكم كرار، احزر اليوم من اجى يمنا؟ من اجى يمنا؟ اليوم اجى شيخ العشيرة مالتنا العموم وعازمينا يمنا، وهسه خلص عشاء ويريد منها القهوة الزينة ام 5000 الدرجة الاولى اللي عندك، تفضل. عليكم السلام، هلا حمودي، يا هلا بهالشيخ، يا مية هلا، ان شاء الله يوم الليل اللي يصير بيه شيخ. يا حمودي تدلل. اي والله هاي خوش قهوة، بس صار لها تقريبا سنتين من منتهي ال expire، لازم امشيها علي لان انا مشينا براس الزواج، حتى التراب بعده فوقها. حمود اخويا هاي القهوة ب 5000 وهاي 5000 باقه مالتك، تفضل. اي والله كرار رحم الله والديك، نريد نرفع روسنا اليوم قدام الشيخ يا اخويا، يلا مشكورين. يا يابا يا ابوي كرار، وك سويت وك جمت بيتنا، تدري ايش سويت لو ما سويت؟ مطيني قهوة expire وهسه شيخ بالمستشفى، يا صخام صخمني يا اخوي، هجمت بيتنا الا اشتكي عليك يا اخوي. ايش بيك على كيفك، اكلتنا حاصل فاصل، هسه من الشيخ مالتكم شعلان ابو الجون؟